السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لي كونطابل فاميلي، كيف الحال؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى انكم تابوناو في لاشين، ونعاود نكرر من جديد تابوناو في لاشين وديروا مشاركة، بارطاجيو لو كونتوني ديالها، لي فيديو بارطاجيوهم وشوفوا مع صحابكم في لي جروب ديال القرايه ديال القرايه ديال لومبلوا، لان هذه قناه متعدده ومتنوعه، يعني غادي نهضروا فيها ان شاء الله. واخا المهم البدايه كانت متعطره، ولكن ان شاء الله جايين فيديوهات اللي غادي نهضروا عليهم، سواء الخدمه سواء القرايه، غادي نهضروا على كل شيء ان شاء الله. وكذلك غادي نشوف المقترحات ديالكم اللي غادي نهضروا عليها. الدومين باين ديالنا كونطابيليتي جيستيون. نتمنوا انكم تابوناو، نزيد ناكد تابوناو في لاشين، وساعدوا في نشر المعرفه، وساعدوا كذلك في نشر كل ما يفيد، وبركه من نشر الشوهه والفضائح. شي كنقول. المهم اليوم في هذا الدرس كما وعدتكم في الدرس، في هذا الفيديو غادي نهضر على دوفي البون دو كوموند الى ليفريزون كما وعدتكم. هذا هو الدرس ديالنا، لو بون دو كوموند لا ليفريزون اي بون دو ليفريزون اي لا فاكتور. اذا ما تنساوش تواصلوا معايا على الايميل ديالي ولا على الرقم الواتساب، راه كاين تما في لاباج. كذلك ما تنساوش جيم لاباج، ما تنساوش ابوني، يعني اشتراك في القناه، تبارطاجيو لي فيديو مع صحابكم، وما تنساوش دعمونا باش تستمروا. اذا نبداو على بركه الله. Le bon de commande et le bon de livraison ont chacun leur propre utilité. Le bon de commande est ainsi réalisé par le client et le bon de livraison par le fournisseur. Les deux doivent être vérifiés et comparés à la facture. إذا اللي كنفهمو من هنايا ان البون دو ليفريزون بون دو كوموند كل واحد عنده الخصوصيه ديالو. لو بون دو كوموند، اولا البون دو كوموند كيتخدم بطرف من الكليون، ولو بون دو ليفريزون من الفورنيسور. لي دو دواف اتر فيريفي اي كومباري على فاكتور، يعني كنشوفو دوك لي زارتيكل اللي فيهم لي مونطون كنقارنهم مع لا فاكتور، واش داكشي اكزاكت او نو، واش داكشي اللي كومونديت هو فريمون اللي ترسل ليا وهو فريمون اللي تفاكتورا ليا، لان لا بيس جوستيفيكاتيف في الكونطابيليتي هي لا فاكتور. البون دو ليفريزون بون دو كوموند كتبقى هذيك غير كيستيون ريكونيسونس باللي راه انت خديت عند فلان هذيك. اما بالنسبه للكونطابيليتي كنزيد ناكد كيدوزو فيها دي فاكتور. واضح؟ بالنسبه للبون دو كوموند البون دو ليفريزون كيكون فيه لور تاكس. في البون دو ليفريزون كيكون فيه لور تاكس. هاد السيركوي كيبين ليا العلاقه ما بين اشنا هو، كيبين لي بواحد الخلاصه اشنا هو البون دو كوموند بون دو ليفريزون لا فاكتور. اذا نبداو على بركه الله. اذا انا كليون كنقلب على واحد لي زارتيكل هما دوك الحوايج اللي مثلا باغي نشري مثلا حوايج لباس ما نلبس. انا مثلا نشري واحد 10 جاكيتات و5 الفاطي. اذا الفوطه سيتين ارتيكل، جاكيتا سيتين ارتيكل. كنمشي كندوموندي لي بري، كنمشي عند هاد البوتيك الاخرى، البوتيك الثانيه، هادي نفترضوا حنا نمشيو ان البوتيك هي كوم شركه، وفعلا هي راه شركه. كندوموندي لي بري، كنشوف هذا قال لي القد والقاد، هذا كيقول لي 200 درهم، هذا كيقول لي 100 درهم، هذا 300 درهم. كنقارن الكاليتي، كنشوف لي زارديك. في الاخير كنمشي عندك اللي مناسبني انايا. مثلا غادي نمشي انا مثلا عندك مول 200 درهم، غادي نمشي عنده هاني ندير الدوموند بري. اذا اول ايطاب كنقلب على لي بري، كنبدا نسول لي كليون، كنسول لي فورنيسور عفوا، كنقول لهم ودي بغيت البري ديال هاد الحوايج، هاد المسائل بغيت لهم هذاك. الفورنيسور اش كيقاد ليا؟ كيقاد لي واحد الدوفي اللي هو شكل على شكل ورقه، اللي غادي تلقاوها في لاباج اللي غادي المهم اللي انا غادي نبارطاجي في لاباج. راه غادي تلقاو فيه الموديل ديال الدوفي، موديل ديال البون دو كوموند، موديل ديال البون دو ليفريزون ولا فاكتور. المهم هذاك الفورنيسور كيقاد لي داك الدوفي هو بحال الشكل ديال لا فاكتور، غير هو بدل ما يكتب فاكتور نيميرو كيكتب دوفي نيميرو. اذا كناخذ انا دوك لي دوفي، كنبدا نقلب فين اللي مناسبني. ملي كنختار كنصيفط ليه البون دو كوموند، كنقول له ودي بغيت نكوموندي من عندك هاد السلعه. الفورنيسور داك فورنيسور اكس
اللي صيفط ليه انا البون دو كوموند ديالي اللي عجبني العرض ديالو، يعني الدوفي هو العرض، عجبني العرض ديالو، غادي نصيفط ليه البون دو كوموند. البون دو كوموند هو الطلب، كنطلب منه كنقول له ودي راه بغيت انا هاد لي زارتيكل كيكونوا مكاشطي سواء من الديريكتور فينونسي ولا من اللي مكلف لابروفيزيونمون. هاد الفورنيسور كيصيفط ملي كيوصلوا البون دو كوموند كيوجد ديال المارشونديز وكيصيفطها ليا وكيجواني معاها لو بون ليفريزون. يعني البون ليفريزون هو الوثيقه باللي انا راه رسلت ليك هاد السلعه الفلانيه. انا كنشوف السلعه وكنشوف البوند كنشوف البوند ملي كتوصلني السلعه كنشوف البوند كوموند واش داكشي اكزاكت، داكشي اللي طلبت في البوند كوموند واش هو. كنشوف ثاني البوند ليفريزون واش داكشي اللي ترسل واش هو، يعني داكشي خص دائما داكشي اللي مطلوب في البوند كوموند هو اللي يكون في البوند ليفريزون. المهم دزنا من هاد ليطاب الاخرى كيصيفط ليا ملي كتوصلني السلعه كلشي اوكي، كيصيفط ليا الفورنيسور لا فاكتور، انا كنخلصو سواء بالشيك ولا الفيرومون ولا ليسبيس ولا تريطا ولا كومبونساسيون. المهم كنخلصو وصافي، كيكون باي ميثود سواء شيك فيرومون سبيس تريت كومبونساسيون الى اخره. اذا هذا هو السيركوي ديال هادو سميتو لي بون كوموند بون ليفريزون لا فاكتور والدوفي. نبداو اول حاجه هي الدوفي. Qu'est-ce qu'un devis? Un devis est un document écrit par lequel un fournisseur ou un prestataire de service propose un prix pour un bien ou un service. إذا هنايا devis est واحد الدوكيمون اللي واحد الفورنيسور، يعني داك اللي كيبيع السلعة ولا اللي كيبيع الخدمة، كيقترح علينا واحد البري، كيقترح علينا عفوا البري ديال واحد السيرفيس ولا واحد البيان، يقول لنا بشحال كنبيعو بشحال كنبيع بشحال كنخدم. إذن lorsqu'un particulier ou une société demande des devis auprès de plusieurs entreprises, cela lui permet de comparer les prix et les prestations fournies. إذن هنايا البارتيكولي أنا كشخص ولا كشركة كنمشي كنقلب على لي بري، كنعرف أنايا كنكومباري، كندير واحد المقارنة ما بين لي بري ما بين لي فورنيسور. جينيرالمون لي دوفي سون غراتوي، بطبيعة الحال les devis sont gratuits. Le fournisseur ou prestataire est tenu de ne pas modifier les prix indiqués dans le devis jusqu'à ce que le demandeur se porte acquéreur. Le fournisseur ou prestataire est tenu de ne pas modifier les prix indiqués dans le devis jusqu'à ce que le demandeur se porte acquéreur. Un devis peut cependant comporter une date de fin de validité. Par exemple, ce devis est valable pour une durée de 30 jours. بحال داكشي اللي كيديروا لينا في مرجان ولا سميتو، كيقول لك فوالا، يعني بحال داكشي كلمه بطريقه غير مباشره، ماشي كيصيفط لك الوراق وهذا، كيصيفط لك كيقول لك ودي راه عندي انا بوندون لا جيت تقديت في هذا سميتو في هذه المده راه كتستافد من هذا العرض. الا فتها راه يقدر يشونجي، يعني عنده الحق يشونجي. وغالبا لا شفتوا لي دوفي راه كيبان لكم سميتو بلي هذاك صالح غالبا كيديروا 30 جور، يعني هذا جينيرالمون كتلقى 30 جور اللي كتلقى في لي دوفي، وكي يتبدلوا لي بري، يعني ديك الساعه يقدر يزيد عليك ولا شي حاجه. هذا بالنسبه للدوفي. ندوزو le bon de commande. Qu'est-ce qu'un bon de commande? Le bon de commande est un document par lequel un client s'engage auprès du fournisseur pour la commande d'un produit ou d'un service. إذا واحد الكليون كيتونجاجا مع واحد الفورنيسور باش يدوز ليه واحد البرودوي ولا واحد السيرفيس. يعني انا طلبت منك واحد السيرفيس ولا واحد البرودوي. Il est fait par le service achat ou à défaut d'un tel service par la personne qui achète la marchandise en fonction des règles de contrôle interne appliquées dans l'entreprise. إذا le contrôle interne ça dépend، يعني يقدر يسنيها، يعني هذا البون كوموند كيدار في السيرفيس داشا بار ديفو سيرفيس داشا، يعني سيرفيس دابروفيزيونمون هي اللي كتكلف بلي بون كوموند، كتصيفطهم كتشوف السلعه اللي خاصها وكتصيفطها، ولا بار بيرسون اللي كيشري، يعني بيرسون اللي كيشري مارشونديز. Il peut être validé par un tiers responsable du service achat, directeur financier, a noté que ces validations dépendent bien sûr des montants de l'achat. Le bon de commande sert de preuve de l'existence d'un contrat de vente entre le client et le fournisseur. يعني واحد البروف بلي كاينه واحد الكونطرا، كاين واحد العقده مع ديال البيع ما بين الكليان والفورنيسور، يعني كيزيد، يعني ملي كيدار البون دو كوموند راه صافي، يعني راه بغى الكليان يشري.
ماشي بحال الدوفي راه غير كيصيفطوا لك تشري ما تشري، ما كاين عندك حتى شي حاجه ما بينك وبين الفورنيسور. ولكن ملي كدوز البون دو كوموند ديك الساعات كندخلوا في لافاز ديال البيع. كيس كان بون دو ليفريزون. لو بون دو ليفريزون تا هو ان دوكيمون، ان دوكيمون ايطابلي باغ لو فورنيسور، ولكن هاد المره ايطابلي باغ لو فورنيسور à destination de son client afin de prouver que le produit livré correspond bien au produit commandé. Il accompagne la livraison de la marchandise. يعني هنايا لو بون دو ليفريزون تا هو دوكيمون كيدار من طرف الفورنيسور. الا كان البون دو كوموند كيدار من طرف لو كليون، البون دو ليفريزون كيدار من طرف لو فورنيسور اللي كيصيفط المارشانديز وكيصيفط معاها لا ليفريزون. La personne qui réceptionne la marchandise doit vérifier que le bon de commande et le bon de livraison correspondent. Si le bon de livraison est conforme, la personne qui a réceptionné la marchandise le signe. S'il n'est pas d'accord, elle doit porter ses réserves sur ce bon. Attention, la signature des bons de livraison veut acceptation de la marchandise. Voilà, ما يسنيش على le bon de livraison. لانه ما كي لا الا كان كيخالف لا كوموند خاصو يعيط لهم يقول لهم فوالا البون دو كوموند هات لابط فيه وهات لابط فيه، والبون دو ليفريزون ها فيه وفيه، وشوف تاني حتى المارشونديز. يعني خاص يكون داكشي مقاد. البون دو كوموند داكشي اللي طلبت انا في البون دو كوموند هو اللي خاصو نلقى في المارشونديز، هي اللي خاصو يوصلني، وهو اللي خاصني نلقى في البون دو ليفريزون. يعني ما يكونش فرق. اذا هذا بالنسبه لو بون دو ليفريزون واضح. يعني الارساليه، يعني داكشي اللي رسلت راه كنكتبو تما وكنكاشطيه وكيمشي الكليون كيسني عليه بلي راه فوالا راه توصل. Qu'est-ce qu'une facture? Une facture est un document qui atteste de l'achat ou de la vente de biens ou services. إذا هنايا بحالكم يعني بحال واحد الخلاصة ديال داكشي اللي درنا. يعني لا facture est un document qui atteste de l'achat ou de la vente de biens ou services. Si avant tout un document qui mentionne le mot facture, un document portant la mention de bon de commande, bulletin de commande, bon de livraison, bulletin de livraison, n'est pas une facture. La facture porte le nom facture numéro. C'est une pièce comptable par laquelle un créancier, généralement un fournisseur, établit une créance vis-à-vis d'un débiteur, le plus souvent son client, en vue de déclencher le paiement d'une dette, soit le plus sauve se rétribuer de la fourniture d'un bien ou de la prestation d'un service fait à ce client. Il fait la mention facture sur toutes les factures. وبطبيعة الحال حنا كنعرفوا يعني لي مونسيون دو لا فاكتور. يعني لا فاكتور الا كدوز لا كونطابيليتي ما كيدوزش البيلتان دو ليفريزون، ما كدوزش البيلتان دو كوموند، ما كيدوزش البون دو ليفريزون، ما كيدوزش البون دو كوموند، وانما كدوز لا فاكتور. لا فاكتور سي اون ريكونيسونس، يعني سي اون ريكونيسونس دو ديت بور لو كليون و اون كريونس بور لو فورنيسور. هادشي اللي كاين. il faut la mention facture sur toutes les factures. اذا الشيء اللي كاين vérification تاع اخر حاجه هي la vérification de bon de livraison et de la facture. Le comptable peut ensuite vérifier le bon de livraison avec la facture. En cas d'écart, il peut être demandé des explications à la personne qui a passé la commande, qui pourra ensuite en demander au fournisseur. Ici encore, en fonction des règles de contrôle interne de l'entreprise, il peut être toléré des différences entre les deux documents dans la limite d'un certain montant. Ces règles sont définies dans la procédure d'achat de l'entreprise. لأنه كما كنعلم أن كل أي شركة عندها واحد الدوكيمون بحال الكتاب، بحال داك الجيد، بحال الجيد كيقول لك كل مثلا سيرفيس هاش كدير واش كدير لاشا، كل مثلا سيرفيس اشا عندها البروسيدور ديالها، الفونت اش كيديروا، كل كتيب فيه تعليمات اللي خاص لي سيرفيس يمشوا عليها. اذا هنايا لو كونطابل راه كيفيريفي ما بين البون دو كوموند، كيفيريفي ما بين البون دو ليفريزون ومع لا فاكتور. خاص داكشي يكون مقاد، خاص يكون فيريفي. il peut être demandé des explications. الانسان اللي باس لا كوموند مثلا ملي كيشوف هو البون دو كوموند فيه القد والقد، كيشوف فيه واحد سيرتان ارتيكل وكيمشي للبون دو ليفريزون مع لا فاكتور كيقارنوا كيلقى نفسهم. اذا هنا خاصو يسول، والعكس ثاني. هادشي هذا هو جينيرالمون
هادشي اللي كاين. لو دوفي، لو بون دو كوموند، لو بون دو ليفريزون، لا فاكتور، هادو خاصكم تعرفوهم. اذا الدوفي كنسول انا ملي كنسول انايا على لي بري، يعني بحال كتسقسي على الاثمنه. البون دو كوموند كنطلب انايا، الكليان كيطلب السلعه، كنمشي عند واحد كندقر عليه نقول له فوالا بغيت القد والقد، بحال مشيت عند مول الحانوت قلت لي اعطيني قد والقد. البون دو ليفريزون هو كيجي مع لا مارشونديز، ملي انا كنتقدا بحال اعتبروه مثلا بحال داك البون اللي كنشد مثلا عطاك مول الحانوت داكشي، عطاك البون فيه داكشي اللي شريت، انت كتقارن داك البون مع داكشي اللي قديت من الحانوت. جيت هنا مثلا في المهم الا كنت شركه راه كيعطيك لا فاكتور، الفاكتوره ديالك اللي كدوزها في الكونطابيليتي بطبيعه الحال، وفيها لي مونسيون ليغال باش دوز. ونتمنى هادشي اللي كاين. الا كان شي تساؤل، الا كاين شي تساؤل مرحبا، خلوه ليا في كومونتير تحت الفيديو، خلوه في كومونتير تحت الفيديو، ولا تواصلوا معايا في لاباج ولا على الواتساب ديالي. مرحبا. ونتمنى انكم تشتركوا تابوناو في لاشين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.